قضى رحالة صيني يدعى لي تشونغ 18 عاما الماضية في الدوران حول العالم، مستخدما في ذلك دراجته الهوائية من أجل استكشاف الثقافات المختلفة والتعرف على أصدقاء جدد. وهو الآن في العراق الذي وضعه في الترتيب رقم 145 من حيث عدد الدول التي زارها. زيارة العالم هدف وضعه نصب عينيه وكان حلما يراوده، ولتحقيقه قضى لي تشونغ 18 عاما الماضية من حياته على ظهر دراجته الهوائية يجوب العالم. وها هو الآن يصل إلى العراق لتكون الدولة 145 على قائمة الدول التي زارها. أريد أن أرى هذا العالم، دول مختلفة وشعوب مختلفة وأشكال مختلفة للحياة وشعوب تفكيرها مختلف. كان هذا حلمي الذي راودني منذ كنت شابا. وصل إلى العراق عن طريق الجو قادما من البحرين، ثم تجول في بغداد ليتوجه من بعدها إلى مدن الجنوب، ولم يشمل أي مناطق شمال وغرب البلاد حيث يقاتل تنظيم داعش. سافر لي تشونغ بعد ذلك إلى محافظتي الديوانية وصلاح الدين، حيث قصد مدينة سامراء، ثم وصل أخيرا إلى مدينة البصرة الساحلية في جنوب العراق. سافرت من بغداد إلى الحلة وكربلاء والنجف والديوانية والبصرة، رحلة من أجل السلام. كان الناس كرماء معي، وكان أفراد الشرطة ودودين. لم تمنع المصاعب والمتاعب التي واجهها الرحالة المسن في إطار استكشافه لبلدان العالم، لم تمنعه من التعرف على أصدقاء جدد واستكشاف الثقافات المختلفة. وستكون إيران محطة لي تشونغ الأخيرة في جولته حول العالم على دراجته الهوائية التي يحمل عليها جميع أمتعته الخاصة من ملبس ومأكل.